عليكم، سلام سلام. Toujours avec les recherches. هاد المرة راني نحوس ولا راني نبحث على الهلال هدايا تاع أوغوز خان. هذه راهي عملة تركية اللي حاليا bien sûr راكم تشوفوا الهلال هذايا اللي راه فوق راسو جاي على شكل الهلال هذايا. أوغوز خان الاتراك يقدسوه بزاف، يعني يعتبروه اسطورة تاع تاريخ الاتراك زمانا. المهم هاد الشكل تاع الهلال راح نلقاوه يعني في عده اماكن هنايا في القصبه، مثلا نلقاوهم هنايا في التواقي voilà. ولكن هذا يا le modèle راهو جاي على شكل الهلال وفيه زهرة القرنفل. بالمناسبة هذه الدار اللي راكم تشوفوا فيها هي تاع مصطفى بن دباغ اللي هو فنان تشكيلي، ماما كيقولوا مصطفى بن دباغ. هذه هي الدار ديالو، هاي لك مصطفى بن دباغ، هو فنان تشكيلي. المهم دوكا هذا يا le modèle تاع الهلال اللي جاي، يعني les cornes ديالو رايحين يمينا يسارا. شفتو هنايا في la Casbah ولكن وين نسيت، c'est pour ça راني نبحث عليه لانه عندها حكاية هاد الهلال اللي تندار هنايا في la Casbah، باش هكذايا نوضحوا شي امور اللي يخص الهلال والنجمه واليد et cetera. ولكن bon رحت بحثت في التحت في la basse Casbah وين دار حسن باشا ولا قصر حسن باشا، لقيتوه على شكل هلال مدور كامل ماشي كيما هذايا. تفكرت انه normalement نلقاه في ال bastion 23، ولكن زادو قالوا لي كاين normalement في le basse في قصر الداي اللي جاي في la haute Casbah. ان شاء الله دوكا نروحو نطلعوا الفوق ونشوفوا الى نلقاو هذا الموديل تاع الهلال اللي جاي، يعني هذا يا يقولوا له ذو القرنين كانت. Bon ما عنديش معلومات بزاف عليه، ولكن راح نبحث ان شاء الله ونفهموا واش معناته، واش حكاية الهلالات والنجمات والخم واليد في la Casbah ولا يعني الاشكال هذو. ويخلوني نطلع. راني لقيت وحده ليا في قصر تاع البايات، بصح ما خلاونيش ندخل. هاي لهي راكم تشوفوا فيها الفوق لهي في الطاقة الخامس، ما على باليش خلاونيش ندخل malheureusement. Mais ان شاء الله دوك bon éviter الكاميرا باش ما يتوسوسوش. هذه جاية مدورة كامل في الباب، ما هو يعيط لي. لا لا راني معاه، راني معاه. Alors المحاولات كانت فاشلة هنا في القصر الداي. Bon ماشي فاشلة لأنه من حقهم أنه c'est interdit d'accéder لداخل le palais، c'est tout à fait normal. لازم autorisation، لازم واحد يعني autorisation voilà، لازم نشوفوا ال responsable et tout. Et puis انايا جيت مع العشية، c'est tout à fait normal. Donc troisième tentative قالوا لي روحي جهة جميلة بوحيرد، الدار تاع جميلة بوحيرد، ولكن c'est هي normalement تماك نلقى هاد le modèle. Sinon كيما قلت في ال début انه راح نقدر نلقاه في ال bastion 23. Voilà bastion 23 normalement الا ما خانتنيش الذاكرة او تماك هاد le modèle. راح نزيد نبحث عليه، mais je pense parce que نحوهم كامل، نحوهم لاغراض سياسية bien sûr. وانا لقيت هاد le modèle، دوك نحط الصورة مع هاد la vidéo. لقيتو في كتاب بصح ما mentionnاوش واش من الطاقة اللي لقاوه، يعني هاد الموديل تاع الهلال. Voilà.